نفس الشيء بالنسبة أشقائنا في الصحراء الغربية. الصحراء الغربية لازم الاستفتاء ويقرروا مصيرهم، ولا واحد يقررها في بلاصتهم، وما نتخلاش عليهم.